سلاما يا هلي يا هلي، شخباركم زينة؟ بس السلام منين يقول من الدافنين وراحت سنين. سلاما يا هلي يا هلي، شخباركم؟ والله زينة يا زينة يا زينة، من الدافنين وراحت سنين. يقول الاولاد من الذي مربيكم وانت صغار، هسه بلحد بالمقبره مخلينا. من الذي مربيكم وانت صغار، هسه بلحد بالمقبرة مخلينا. اسمع يقول هواي اشتاق بس القبر ما بيباب، ولا واحد نسمع من يحاكينا. بويا هواي اشتاق هلي هلي يا هلي يا هلي، هواي اشتاق يا مايلة يا مايلة يا مايلة الدنيا ويا هن. هواي اشتاق بس القبر ما بيباب، ولا واحد نسمعه من يحاكينا. يقول احس بيكم تجون للقبر مرات، وبجيكم والعتاب هوايا ذي. اسمع الوصية يقول الخميس الما تجوني انا ظل اشتاق، اجي للبيت اطوفن يم حياطين. الخميس الما تجوني انا ظل مشتاق، اجي للبيت اطوفا يم حياطينه. اسمعوا يا ولده يقول يا ابويا الروح يمكم من متت لليوم، تجي للدار وتعاين روازين. يا بني يا ويل يا ابويا يا ابويا الروح يمكم من رحيت لليوم، تجي للدار وتعاين روازينا. ابكي لو بكيت وتضحكون ارتاح، نفس ذيك المحنة العايشة بينا. بشوفتكم أأمن وانتعش وارتاح. بس القبر ضيق، ايش بيه القبر؟ يقول القبر ضيق شتى في دينه. يا مايلة يا مايلة يا مايلة الدنيا ويا هل. اسمع هذا البيت، اتوسل بالتراب وبالقبر مرات، اقول له خل اشوف اللي ينشد علينا. يقل القبر معازيب احنا ما ترهم السد الباب، ونفك الباب للخطار اللي يجينا. المهم يقول المهم شحكي لكم عن القبر مو زين، شد عيوننا وشتف رجلينا. المهم شحكي لكم عن القبر مو زين. ويلا المهم شحكي لكم يا ربعي عن القبر مو زين، شد عيوننا وشتف رجلينا. يقول برول الذمة قولا والبكي ما يفيد، المهم احوالكم واخباركم زين. مشتاق لكم وابكي على شوفتكم، والله مشتاق لكم يا ربعي ابكي على شوفتكم. صار اسبوع ما سامع سوالفكم. يقول مشتاق لكم وابكي على شوفتكم، انا ابو عبيس خاف نسيتوني. مشتاق لكم وابكي على شوفتكم، صار اسبوع ما سامع سوالفكم. بعدني ما نسيت العشرة والمقعاد، وبعد محتاجكم محتاج قعدتكم، بعد هم تذكرون العشرة والضحكات. من نقعد سوا يا ومن كنت عاتبكم احسن بيه خطار اللي يجي ويروح، شنو قالكم علينا وشنو يسألكم وشنو يسألكم. تقرأ هذه المقطوعة لأول مرة مواسيا باسمي وباسم عمامي وباسم أهل البصرة إلى أولاد الفقيد عباس وأخوتي. يحرجك يا حكي العالم من يسألونك على الوالد، يحرجك يا حكي العالم من يسألونك على الوالد، على الوالد. اسمعني بس اسمعني. القائد كيل وقت مريود وابوك ببيتكم قائد، يحرجك يا حكي العالم من يسألونك على الوالد، القائد كيل وقت مريود وابوك ببيتكم قائد. اسمع هذا البيت. يا محلاكم من السيرون وابوكم بالصدر قاعد، يا محلاكم من السيرون وابوكم بالصدر قاعد، اللي يلبسكم هدوم العيد وهو يلبس البايد، اللي يلبسكم هدوم العيد وهو يلبس البايد، البايد. القبل ما انتم تقولون هو يعرف شنو شرايد، شنو شرايد، باكر مين يجيك العيد ما تقلي المن تعايد، المن تعايد. اردواسي هاي المريه بهذا البيوت. يما البزر يحرق بالفات للموزمة والضيج الراوايات. يما البزر يحرق بالفايات، يما البزر، يما البزر، يحرق بالفايات للموزمة والضيج.